يا بنات، اليوم راح يكون مقلب بدعاء. طبعا ما قلت لها انه اكو عندي خبر يفرح، والخبر اللي يفرح انه انا صرنا قرايب. هي شوفه يعني كلاوات بالسوق. اقول لها لو يعني احس كنا هاي الحكاية صار هواي، طبعا يعني مو صار هواي، بس نهيت ادد عليها وهسه هلا. يلا خلني اقول لك الخبر بسرعة، ردي. راح اقول طلع، مثلا نقول طلع ابوي وابوك ولد خالة. هي اكذب عليها واقول لها انه نطلع نتعارف، نمشي نلتقي، ابهذلها. هاي شنو؟ وهسه جاوبت، راح اقول لها قولي شنو الخبر. طلعنا اني وياك قراي. يعني أهلنا يتعارفون. خطير كذب، يعني أهلها ما يعرفون أهلي، أهلها ما يعرفون أهلي ولا أهلي يعرفون أهلها، كذب هيجي. منين عرفتي؟ أبويا قال. يلا بسرعة جاوبي، شلون عرفتي؟ Okay. قلت له بيت أهل منو؟ عندي صديقة اسمها دعاء وعندها قناة على اليوتيوب. يا رب، وراويته صورة قناتك. قال يا هاي اني وابوها ولد خالة. خالة. يعني نقدر نتشاوف اني وياك. وقلت له الأبويا هم اسم قناتك. يا صدقت يا قطية. إيه. قال هاي أعرفها أبوها. أبوها ولا أبوها، أنا شلون كتبت أني؟ قال وهو أبوها. Okay، شوكت نتشاوف. لا عاد شنو اكتبها؟ اني طايرة من الفرح، والله ما اعرف. يبو دقيقة شلون بقدرت شو قلت لها بعد؟ وطلع أبويا. يعرف. لا هسه تسألني سؤال، لا شو اقول لها؟ وابوك لا شلون نسيت تسألني على الشغل، خاف شي. شو اقول لها؟ نلتقي يوم الجمعة. يلا بسرعة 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 بسرعة. ايامك يا صدق. اوكي راح اقرر اقول لك هذا مقلب. شنو هذا؟ احنا ما نتعارف ولا ابويا يعرف ابوك. كله كذب. وإذا صور راح نشره، وراح نشره. يلا طبعا هي ما تعرف المقلب، والله ما تعرف، يعني هيجي والله ما تعرف، بعد صدقت حتى اول ما تشوفون وقفوني. يلا قولي باي، اذا ما اسوي مقلب كبير. ويلا باي. اذا عجبكم المقلب لا تنسون تسوي له like.